محبس الجن. طبعا هذا طريق المشاة في الحج، وفي الأوقات التانية الباصات تمشي من هنا. هذا طبعا هذه الفنادق اللي في محبس الجن. طبعا هذا يسار النفق تبع محبس الجن اللي أول صورته، أول نفق في مكة. هنا آخر شيء، وهنا الأنفاق. طبعا هذه أنفاق المشاة، هذا اللي فوقها اللي زي المظلة أنفاق المشاة، وهذيك أنفاق السيارات اللي صورتها لما صورت فيديو أجياد السد. هذه الأنفاق تكون شغالة أيام الحج. طبعا الحجاج بيمشوا مشي. أذكر مرة من السنين أنا تقريبا قبل كورونا، تقريبا 2019 و 18 حجيت، اضطريت إني أرجع مشي على أساس كان عندي دوام في الصباح. فرجعت أنا، السيارات كان زحمة مريء عليها مرة، كانت واقفة، فاضطريت إني أمشي من الأنفاق هذه. تقريبا وقت المشي كان حق من منى إلى الحرم، كان حق تقريبا 2 3 ساعات تقريبا، ماني متأكدة لأنه الموضوع قديم. في الأيام العادية طبعا زي ما أنتم شايفين الباصات بتمشي بتوصل للحرم، والطريق هذا مباشر يوصل على منى. طبعا على قدام شوية، مرة قدام هناك تيجي الجمرات، منى والجمرات، والمكان اسمه محبس الجن. أهلا وسهلا في فيديو جديد طبعا من مكة. فيديو اليوم زي ما أنتم شايفين من محبس الجن. الفيديو هذا قررت أني أصوره على طلب كثير من المتابعين. طلبوا مني أصور منطقة محبس الجن وأصور الفنادق الموجودة، فأنا صورت لكم اليوم كمان أنفاق المشاة والأنفاق الثانية تبع السيارات. طبعا هذه الأنفاق هي أول أنفاق في مكة، بنوها في عهد الملك خالد يرحمه الله، وهذا الشيء ذكرته أنا في فيديو تبع أجياد السد. فخلوكم معايا في الفيديو واتفرجوا على منطقة محبس الجن. طبعا هذه الأنفاق تبع السيارات، واللي هنا تبع المشاة، هنا ورا العامدة هذه. وهذا الجبل اللي فوق الأنفاق هذا جبل خندمة اللي صورته من قبل. والشيء الثاني اللي حابة أضيفه، أنا طلعت الجبل هناك فوق، طلعت بالسيارة طبعا، وصورت المنطقة من فوق، صورت المنطقة اللي احنا فيها الحين محبس الجن من فوق، من على نقطة في الجبل صورتها. فراح أكمل أنزل المقطع في نفس الفيديو هذا.
طبعا المنظر مرة جميل ومرة مرتفع، يعني مرتفع لدرجة مرة كبيرة. والشيء الثاني هناك الجهة الثانية، طبعا الجهة اللي على يمين الأنفاق. المكان شوي بعيد وصعب اقطع الشارع، فهنا مسجد ووراه في فنادق، فندق خلنا نكبر دار القرى، وفي فنادق ثانية ايش هذا، سما الضيافة، وفي فنادق تانية ما اقدر اصورها. طبعا في جلسات زي كذا، وفي هنا البرادات تبع الموية، هذه تبع ايام الحج تكون شغالة. وفي المنطقة هذه مكان اخضر مرة جميل. لحظة اوريكم اللوحة. هنا نفق عبور المشاة، طبعا هذه هي الأنفاق من تحت المكان اللي فيه زي المظلة. طبعا احنا عدينا جبل الخندمة ومشينا شوية على قدام. هذه الإطلالة على محبس الجم هنا، طبعا محبس الجم رمضان، الباصات تمشي من هذا الطريق، وتحت هنا الأنفاق. تمام. وعلى هذه الناحية العزيزية. قربت الصورة. وهنا طبعا فين هذا المكان، هذا منى. تمام. وهذه الجمرات بعد التكبير. طبعا هنا محبس الجن. شوفوا الجبال كيف على طول، الجبال في كل مكان. ترى لما أنا أطلع فوق الجبال، هذا الشيء اكتشفته قريب، يعني من يوم ما طلعت جبل النور وطلعت جبل الثور وطلعت الحين، اكتشفت إنه الجبال في كل مكان، في كل منطقة، في عماير زي كذا ومباني وراها جبال. شوفوا الجبال اللي هناك، وهنا في جبال خلف الفنادق، هذه جبال، وهنا جبال، وهناك جبال. ما شاء الله تبارك الله. يعني أنا تأكدت إنه مكة وادي مثل ما خبرتكم. طبعا اللي يميز المنطقة هذه في مكان أخضر مرة جميل، مرة حلو، وفي على قدام حديقة ألعاب أطفال وشغلات زي كذا. فخلونا نروح نشوف المكان قدام. هنا الجبل أوضح شوية، الجبل اللي رحت فوقه هذا هو، ووراه طبعا الحرم، ووراه برج الساعة. حبيت الحركة صراحة، الأشجار شكلها مرة حلو. وهنا مسوين ممر، طبعا زي ما انتم شايفين اليوم في غيوم والجو يعني جميل صراحة. فهنا في ممر ما أعرف فوقه شبك، ممكن منظر حبيته. في شيء ثاني لحظة بوريكم إياه. طبعا الشيء الجديد اللي بوريكم إياه زي كذا مسوين مواقف انتظار للباصات في مكة، في أماكن مرة كثيرة، في أحياء مرة كثيرة مسوين نفس الشيء هذا. فالظاهر راح يجيبوا باصات للتنقل في مكة، داخل مكة. طبعا هذا الشيء ما كان موجود، فهذا الشيء جديد.
طبعا في بعض الفنادق. أركان بكة هوتيل، كريستالة الأصيل، وهنا فندق أركان بكة، وهناك في فندق ثاني. والشيء الثاني اللي بوريكم إياه الجدار هذا تحفة فنية صراحة، مرة جميل. شوفوا لين هناك في أحرف وكلمات يعني عربية. حبيت المنظر قبل المغرب. طبعا بيطلقوا على التصوير قبل المغرب الساعة الذهبية، إنه التصوير يكون فيها مرة حلو. هذه آية شكلها لا إله إلا الله محمد رسول الله. تكملة لنفس الممر اللي على شكل كوخ. لين هناك الشجرة هذه مرة حبيتها. اللي يعرف لي اسمها يكتب لي تحت. مرة حلوة، مرة أوراقها كبيرة، فتنفع شجرة زينة. شوفوا قديش الأوراق، أكبر من يدي، أكبر. شوفوا الفرق بين الورقة وبين يدي، أكبر، فمرة جميلة. طبعا المكان مرة كبير، وهذه الحركة أنا أغرمت فيها، مرة جميلة. فسوري راح أزعجكم بيها في الفيديو. أذكر جيت أنا الحديقة هذه لكن قبل سنين، فاليوم مرة حبيت المكان، مرة حبيته. فهذه الظاهر إنها كانت نافورة مسكرة. إيش شكلها؟ نافورة مسكرة الحين. المكان مرة جميل. طبعا على هناك راح يجي منطقة العزيزية أو حي العزيزية على ذيك الناحية، وعلى هذه الناحية على قدام راح يجي منى والجمرات، وعلى الناحية اللي في اليسار لما يروحوا على جهة اليسار راح يجي منطقة الششة والروضة والأحياء اللي هناك. طبعا رايحين للحديقة. أنا استغربت إنها لين الحين ما جت. الله، وهذه أشجار النخيل العشقي. طبعا تطلع منظرها مرة جميل. مرة حلو.
الشيء اللي مرة مستغربة منه إنه المكان مرة حلو، ما في أحد فاضي. مع إنه اليوم ليلة جمعة يعني ما في أحد أبدا. نروح نشوف الحديقة، ممكن في أطفال يلعبوا. فالظاهر إنه قربنا من الحديقة. وهذه الحديقة، وأخيرا أنا شايفة إنه ما في أطفال، ما في أحد غير أطفالنا هذول هذول اللي جو معايا بس، ما في أحد غيرهم. وهذه إيلين، هذه